السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير وعلى خير. المهم انا اليوم جيت نقول للبنيتات اللي ما تيزعموش يديروا كسكسو. غادي نقول لكم تشجعوا ونوضوا، تشجعوا وحداقوا وجربوا، وان شاء الله غادي تصدق لكم كما صدق لي. انا اول مره كندير الكسكسو، الكسكس المغربي، وبقيت غاده دقه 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 دقه. هانتوما غتشوفوا المراحل كامله، والحمد لله صدق لي زوين. هانتوما غادي تشوفوه، وكما قلت لكم غير تشجعوا. كاين اللي كيخاف، انا كنت كنخاف ندير كسكسو، ما نكذبش عليكم، انا تنقول لا كسكسو بزاف وكيفاش غندير له ومنين غنبداه. ساعه تبارك الله بديت، تشجعت وبديت شويه بشويه شويه بشويه، ودابا صيفط لكم واحد الكسكسو غزال، واول مره كنصاوب الكسكس المغربي. واش غادي نقول لكم؟ كما قلت لكم، طريقه سهله، تبعوا غير داك الشيء اللي درت انا. راه غير انا درته على حسب المبتدئين، حتى انا مبتدئه، وراكم عارفين القناه عندي متنوعه، فيها بزاف د الحويجات، فيها الرحلات، الخرجات، روتينات، فيها هادشي ديال الطبخ اللي بسيط اللي كنعرف ماشي شي حاجه. المهم غادي نقول لكم تشجعوا البنات ونوضوا حداقوا، واللي ما عمرها دارت الكسكس نوض وتكل على الله، وان شاء الله غادي يصدق ليها كما صدق لي حتى انا. وكم بداو معايا كملوا الفيديو، ما تنساونيش من لي جيم، وما تنساوش تابونا عندي، واللي ما مابونيش تابونا، وشي كومونتير زوينه بحالكم، وشاركوا القناه مع اصحابكم وحبابكم وصحاباتكم وصافي. يلا نخليكم مع الفيديو مع الكسكسو ديالي اللي صدق غزال غزال غزال. انا فرحانه درت الكسكسو، كل مره غنصايب شي حاجه نحطها لكم. يلا نخليكم مع الكسكسو المغربي اللي جاني لذيذ. وما قلت لكمش انا درته بالكرداس. الناس اللي ما تعرفوش الكرداس، من بعد ان شاء الله واحد الفيديو غنوريكم الطريقه كيفاش كيدار الكرداس، اللي كيدار حنا تنقولوا الدواره ديال الحولي، كداك باش تنديروا الكرداس. المهم بقاو كملوا الفيديو حتى الاخير، وغادي يجيكم ساهل وبسيط. انا كنت نتخلع منه ساعه ساهل. يلا كما قلت لكم، نخليكم مع الفيديو. ودرتو بالكرداس، وكاين اللي بغى يديروا كما قلت لكم في وسط الفيديو، اللي بغى يدير اللحم، اللي بغى يدير الدجاج، اللي بغى شي حاجه يديرها، وانا درتو بالكرداس حيت عزيز عليا. يلا نخليكم مع الفيديو. سلامه. كما قلت لكم بعيدا على الرحلات والخرجات، انتم عارفين القناه متنوعه. غيرنا شي شويه. اليوم بغيت نصايب كسكسو، وانا نقول علاش اللي ما نصوروش عاوتاني ونسجلوا ونشاركوا معكم. قبل من اي حاجه ما تنساونيش من جيم ومن ابوني ولي كومونتير، وبارطاجيو القناه مع الاصدقاء والصحاب ديالكم، ومرحبا بكم. وهذا الفيديو هذا الكسكسو اللي غادي نسجل لكم اليوم هو غير المبتدئات اللي بغات حتى انا راني مبتدئه، انا ماشي بروفيسيونيل في الطبخ، ولكن داكشي اللي كنعرف غادي نصايبو. والكسكسو ديال اليوم دايره انا هانتوما شكون اللي عزيز عليه الكرداس. ها هو الكرداس، كنت فزقته خليته فازق واحد نص ساعه او اكثر. هانتوما درتو دايره بالكرداس وبدوك دوك المصيرنات حتى هما. والطريقه ديال الكرداس اللي ما كيعرفهاش من بعد نوريكم، نقول لكم الطريقه في فيديو اخر ان شاء الله. المهم الكسكسو ديالنا ديال اليوم بالخضره، بالخضر تقريبا الخضر كامله اللي كتعجبني انا دايره فيه القرعه، هذه القرعه السلاويه، وخيزو، بطاطا يعني الجزر وبطاطا، وهذه الكوسه القرعه الاخرى الصغيره دايره بهذه الطريقه. هذه شوفوا كيف كتعجبني ديك الصغيره باش تبقى مجموعه. وهذه القرعه الحمراء واللفت. وانا كيعجبني الدنجال، كاين اللي ما كيعجبوش ما كيديروش، انا كيعجبني الدنجال كنديرو، وكاين اللي كيعجبو داك المكور، انا ما تيعجبنيش ما درتوش. المهم درتو بهاد الخضر هادو كما كتشوفوا. وبصيله، هيا بصيله انا غنوريكم الطريقه كيفاش. وبالنسبه للعطريه ها نتوما كي كتشوفوا عندي البزار وسكينجبير والقزبور، وما تنساوش الخرقوم. انا عندي الخرقوم هذا ما حطيتوش، انا غادي نوريه لكم فاش بغيتو تعملوا. غديروا معلقه د الخرقوم، عقلوا الخرقوم والبزار وسكينجبير والقزبور مطحون، واحد الحبه ديال الطماطم قسمتها على 4 هانتوما كي كتشوفوا معايا، وهذه ربيطه ديال الربيع ديال المعدنوس. هادو هي المقادير. اذا
بقاو معايا. وهادو هما الكرداسات. الناس اللي كيعجبهم الكرداس يجي غزال، واللي بغى يديرو بالدجاج بغى يديرو باللحم، كل واحد والطريقه ديالو. ها نتوما هادو هما المقادير كي كتشوفوا معايا. اذا غادي نمشيو للطريقه، وبقاو معايا وكملوا الفيديو حتى الاخير. ومرحبا بكم تاكلوا معايا كسكس. هذا الدنجال اللي غنديرو دابا نستعملو. المهم غادي نوريكم المراحل شويه بشويه. معايا غادي نقرد البصله شويه. هانتوما كما قلت لكم حطيت هاد الكريدسات هما الاولين. هاد الكرداس غادي نقرد عليه شويه د البصله، النص غادي نديرو هكا باش تجي المرقه شويه المرقه شويه خاتره. غادي ندير النص هكا نقردو صغيور. هانتوما ديال البصله كتشوفوا معايا، والنص الاخر غادي نقطعو بحال هكا. الناس اللي كتعجبهم البصله هذه الطريقه اللي كندير انا هذا معكم الفيديو دقه بدقه. حيت هاد البصله راه غدوب ما كتبقاش مع الطياب. ها نتوما هادو الناس اللي كيعزيز عليهم الكرداس، والكرداس كما قلت لكم كيشد الطياب. انا اول حاجه غادي ندير، ها نتوما كي كتشوفوا معايا قردنا البصيله ديالنا، غادي نديروا العطريه ديالنا كامله ها هي. وما غنديرش الملحه لحقاش الكرداس كيتصاوب بالملحه. عندكم تنساو الناس اللي كيصاوبوا الكرداس عزيز عليهم فاش يبغيو يطيبوه ما ديروش الملحه حتى الاخر عاد ذوقوا. ونديروا شويه الزيت، جهد واحد تقريبا انا ما درتش القياس، جات واحد 4 كاس ما كاملش، ما كاملش 4 كاس الزيت. الناس اللي عزيز عليهم السمن يديروه، انا ما كيعجبنيش السمن ما كنديروش. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نسدو عليهم الكوكوط، غادي نسدوها ونخليوه حتى يطيب تقريبا يقرب يطيب الكرداس، عاد نلوحو الخضره بالتساوي. المهم المريقه ديالنا هانتوما كي وجدات، ها هو طاب شويه الكرداس. هانتوما كي كتشوفوا ها هو طاب شويه طايب، يعني غادي يزيد غير واحد شويه عاوتاني مع الخضره وصافي. دابا غادي نديرو الخضره كامله، غادي نبداو بخيزو هو الاول، لان الخضره على حساب نديرو خيزو الجزر، نديرو اللفت هانتوما كي كتشوفوا معايا، ونديرو اللفت. هادشي دابا اللي كندير هنا راه غادي نديرو في واحد البرمه، وغادي ندير بطاطا حتى هي حيت دايرها دويورات. هانتوما كي كتشوفوا معايا المريقه كي طالعه غزاله. وغادي ندير القرعه هذه حتى هي باش طيب مزيان. غادي نخلي وغندير حتى هذه حتى هي كتشد شويه الطياب كتشوفوا معايا مزيان. والدنجال ديالي حتى هو نديروه حيت كنبغي يكون طايب بزاف. وغادي ندير مطيشه ها هي حتى هي ديالنا كي كتشوفوا معايا. وغادي نخليو القرعه هذه القرعه والربيطه ديالنا حتى هي نديروها ديال المعدنوس. وغادي نخليو القرعه الحمراء حتى الاخير حيت هي دغيا كطيب. وهذا الشيء اللي شفتوه هنايا دابا درت هنا هادشي كله غادي نديرو في واحد البرمه، راه درت فيها شويه د الماء سخن لحقاش هاد الماء هذا ما غاديش يقد اللي بقى لي هنا. غديروا شويه د الماء سخن ان شاء الله، وغادي نخلطوا معاه نديرو هادشي كامل نديروه في البرمه باش يمكن لنا باش نديرو فيها الكسكسو، لحقاش هي اللي عندها الكسكاس اللي ها هو. يلا بقاو معايا غنديرو هادشي في البرمه ومع ديك مع شويه د الماء سخون ونجي نكمل معكم. كي شفتوا معايا هاهي البرمه درت فيها الخضره كامله درت فيها شويه د الماء سخون درت فيها ديك الخضره كامله. دابا غادي نحطوها ان شاء الله، غادي نغطيوها نديرو الكسكاس باش نوجدوا الكسكسو ديالنا ونديروه يتفور هنا. دابا غنخليوها هي كطيب شي شويه على ما تطلق البخار باش نصاوبوا الكسكسو ديالنا يتفور. انا غنزيد له شويه د الماء، جات شي نص كاس وشي شويه تقريبا زويته حتى هي باش ما يلصقش الزيت، غير شويه. هانتوما ما كنديرش بزاف حيت مازال ندير في المرحله الثانيه.
التفويره الثانيه ان شاء الله. ها نتوما باش كينسجم تدخل فيه ديك الماء وداك الزيت وديك المليحه اللي درنا. دابا غنديروه يتفور ان شاء الله التفويره الاولى، وبقاو معايا. ها نتوما ونرجع لكم. نجيبوا الكسكاس باش نحطوه فيه، مازال حسابي باقي ما. نجيبوا الكسكاس ديالنا، هانتوما كتشوفوا معايا. ها الكسكاس ديالنا غادي نديرو فيه الكسكسو ديالنا حق الفور. الكسكاس عندي كبير وكسكسو شويه قليل، ولكن مزيان باش غادي يجي هو هذاك باش يتفور مزيان. ها هو غادي نمشيو نردوه وبقاو معايا حتى التفويره الاخرى ان شاء الله. كي شفتوا معايا ها الكسكسو ديالنا جبناه التفويره الاولى. هوبا هو تفور التفويره الاولى. تخان تخان تخان. سخون. نديرو غير شي شويه د الماء وبركه عليه من الماء وشويه كتاد الزيت صافي. نحاولوا سخون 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 بزاف باش ما يتحببش لينا. انا غيبرد واحد شويه، خصنا نحلوه بيدينا. هوبا سخون. يلا الحاجات كما قلت لكم غير تشجعوا يلا البنيوتات اللي ما عمرها دارت الكسكسو. كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو راه ساهل، غير تشجعوا شويه. شويه د الماء حيت كان حسيت به بحال ناشف. سخون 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 سخون. خليوه شويه برد باش نقدر نحلو، ما يبردش بزاف، شويه الماء قدنا. المهم ها كما قلت لكم هذه التفويره الاولى. غنعاودوا نردوه للكسكاس، غادي نعاودوا نردوه هنا للكسكاس ونزيدوا له جوج تفويرات بحال هكايا تيتفور مزيان. راكي كتحسي به بان طاب وكيتنفخ وكيطيب مزيان. شفتوا معايا الطريقه هكا باش كينسجم داكشي كيدخل داخل. هذه انا غادي نكمل التفويره الثانيه والتفويره الثالثه ان شاء الله. وبقاو معايا حتى لنهايه الفيديو باش تشوفوا الكسكسو ديالنا كيفاش جا. ومرحبا بكم تاكلوا كسكسو معايا. هذا هو الكسكس المغربي. كما شفتوا معايا فورنا الكسكسو 3 ديال التفويرات حتى طاب مزيان، والكسكسو ديالي ها هو واجد. وبالصحه والراحه شكون اللي يجي ياكل معايا اجيو مرحبا بكم. طلع غزال. ونسيت ما قلت لكم بانني درت الحمص في الاخير، يعني حتى الاخير لحظه فكرت الحمص درتو تسلق شويه في الماء، لان نسيتو ما درتوش من الاول. منين نسيتو درتو تسلق شويه في الماء وعاد درتو مع المريقه باش شرب ديك لاصوص ديال المريقه. وها هو الكسكسو ديالي واجد. وكما قلت لكم غير زعموا الناس البنات ولا حتى الدراري اللي ما تيعرفش يصاوب الكسكسو غير يتشجع ويديروا. انا راه اول مره درتو وتبارك الله مع الخضره بزاف غادي ندخل فيه طول وعرض. يلا خليتكم على خير وبصحتكم وبصحتي كسكسو ديالي، وغير تشجعوا حاولوا تصاوبوه راه غادي يصدق لكم غزال وكلشي طايب تبارك الله. الخضره طابت مزيان كلشي طاب. يلا خليتكم وبسلامه عليكم، وان شاء الله فشي اكله اخرى جديده نعاود نوض نصاوبها. يلا باي باي عليكم. وما تنساوش جيم وما تنساوش لي كومونتير وما تنساوش اللي ما مابونيش تابونا عندي. يلا باي باي عليكم.